السلام عليكم. اليوم ان شاء الله جبت لكم هاد لا فيديو كونسيرنون لي روب تاع الكرنفال اللي يديروه كل عام هنا في فرنسا في لي زيكول. ديكو يدوموندو ولادنا يلبسوا لبسات تنكريه كيما نقولوا بالعربيه. انا هاد الخطره بناتي خيروا لو تيم تاع كليوباترا pour éviter d'acheter deux robes en même temps. Et ça coûte très très cher et le tissu il est pas زعما مليح de qualité ou quelque chose il le met un jour برك بعديها je le donne aux gens. J'ai préféré à chaque année je préfère de le faire moi-même et comme ça هكا يبدلوا كل عام يديروا ديغيزمون تاع موديل واحد اخر. العام اللي فات بنتي دارت هندية خدمتها لها انا وبنتي الاخرى دارت جاسمين وهذا العام درت لها كليوباتر. دروك غادي بارطاجي معاكم لا فيديو كيفاش جي ريوسي باش نخدم هاد لي روب. دوكو جي اشتي هذا التيسو من المارشي n'importe quelle qualité de tissu c'est juste درته بلون زعما. وهذا التيسو بالك راكم عاقلين عليه خدمت به لي هذا aussi جي اشتي في المارشي خدمت به لي كوسا هذوك لي بابيون ونسحقوا لا فيزلين. غادي نوريكم واحد بلا ميثود تاع avec du papier نخدموا باترون ensemble. Après je l'applique في la robe directement في التيسي. مي افون ما نديرها في التيسي نخدم ديجا لي ميزور وحدي. درت هنا ان بتي بابي زعما ايماجينو بلي هذا هو التيسو. نبليوه sur deux après نبليوه sur deux encore تسمى يولي لو تيسو plié sur quatre. من بعدها ندو لي ميزور تاع لي زيبول دابور. لي زيبول ça veut dire الكتاف. باغ اكزومبل بنتي عندها 34 انا زيدت لها شويه نورمالمون 32 مي حق الخياطه باسكو ما غاديش ندير هذيك لا دوبلور 34 نقسمها سيغ دو باسكو التيسو الكتف رانا قاسمينه جهه الصدر وجهه الظهر نقسمو اون دوبل راه دوبلي. ça veut dire 34 je prends 17 après je descends devant comme derrière بهذيك لا كوب تاع الغون هذاك devant هذاك لو كو غادي نهود ب 7 سنتيمتر و l'autre côté 7 cm aussi 7 cm sur 7 cm ou les épaules 34 cm sur 2. Après je descends pour tour de bras هنايا je descends واحد 17 cm. après je fais le tour de poitrine. لقيت عند بنتي 70 exact مي انا ما غادي ندير ني fermeture éclair ني والو. اما لا j'ai pris 80 ou 80 ça veut dire sur 4 parce que le tissu il est plié sur 4. Ça veut dire je prends 20, je fais un point, après je descends 17 cm et je fais j'arrondis avec les points. ومن بعدها نخدم لو با من هذاك لو بوين تاع التور دو برا jusqu'au bas غادي ندير tout la largeur تاع التيسي. la largeur تاع التيسي elle était 1m50. j'ai pris moi درت الطول تاعه 1 mètre non plutôt 1m20 والعرض تاعه ديت واحد 1m30 بالك. هاي لا ابخي ما كوبيت هذيك الفصاله اللي فصلتها هنا راندي 7 سنتيمتر دو اون ديسوندي 7 سنتيمتر والاو تاني 7 سنتيمتر. ابخي زدت كليت بليتو باسكو راني باغيه ندخلها ديريكتومون ما غاديش ندير لها فيرميتور كلير. هذه لا روب درتها سون مونش. ابخي غادي ندير هذاك لو كول هذاك لا كاب تاع كليوباترا. انا ما درت لها لا سكراتش لا والو تاني ال رونتر تو سول. تما عرضت لها التور دو كو عرضتها لها pour qu'elle puisse le mettre تدخلها فاسيلمون. قبضت لو باترون هذاك تاعي ودرت دي بوين وين راني دايره هذيك لوفرتور و ابري درت ان بوين وين نكمل ليبول باش نجيبها جوست مع ليبول. ابري هذاك لو ميزور اللي راه او
entre les deux points درتها تحتها aussi باش يجينا ان كاري كيما نقول ان كاري un rond avec un diamètre un seul diamètre. voilà كوبيته. سيبوزون رانا نخدمو هاد الخدمه في التيسيو. ها هو كيفاش غادي يجي، غادي هذا كيجي فوقه. ها هو ابخي تبقى لي تاع لي مونش اوسي جي بري دي بوند. ودربك غادي نوريكم تاع لا سينتور. جي بري اون بوند وجي بري لوطخ بوند. هذيك لوطخ بوند درت فيها لا فيزلين. هذه اللي راني نخدم فيها دربا. سيبوزون التيسيو جي راجوتي لا فيزلين وجي ريباسي. ابخي لصقت لي كونتور تاعها بلاكول. هذيك درت هكا هي لا سينتور. انا هذا غيجي ايماجيني زعما كينا ابخي الافكار كل واحد تتبدل لها الافكار. بالك عندكم افكار خير مني ان شاء الله. وماتنو راني نخدم في لا كورون تاع اللي ديرها في الراس. هذاك التاج كنت نجم نخدمها غير بالكاغط ولا بالبابي ولا مي انا جي بريفيري باش ندير هذاك لو ميم تيسي نديرها اسورتي. هادي دروك لا غوب، هاديك لا كاب، وهاديك لا سينتور. لا سينتور سي اون بوند مع هاديك البوند هاك جاي بوينتي في دو. ودروك هاد لا مورسو قد التور دو تيت ونزيد ندير لي زيلاستيك مره. هذا المورسو بلوس هذاك ليكزاغون هذاك المسدس تقدروا تصمو في كاغط وابخي ديروه في لا فيزلين توقفوه من بعد تلصقوه في لا كورون. هذه لا فيزلين باش نخدم لا كاب قسمتها كيما درنا في الصاله. دونك غادي ندير لا ميم شوز بالتيسو. هذه هايله هذه تاع لا تيت لا كورون. هذاك المسدس ها ولا اون هذاك ليكزاغون. وهنا درت لي زيلاستيك. هذه لا سينتور راني درت لها غير السيليكون من ما جي با بيان فيني لاخر باسكو ابري سا سو فوا با باسكو غادي تجي فوقها هذيك غادي تنحط. وهذا لا كاب غادي نفصلها التيسي. ها ولا فصلته له. ابري من في الوسط غادي نسقمه بيان. جو في لا كوتور جو في دي بالسيزو. وهاي النتيجه شوفوها لابسينها بناتي. ودرت تاني تاع لامونش وزدت ان فال ديغيير. وهادوك لي زيستراس درتهم انا سيغ لو كوتي في لي شوفو كي كملت لا كورون.